مريم بمامي قلت لك سوا جولي فيرم تا جول. هاشمي الحامدي ما تعرفوش انت شكون هاشمي الحامدي؟ هو عضو في الاتجاه الاسلامي، من الناس اللي فشخوا تفشيخ دي جينيراسيون تاع طالبات وطلبه. اللي هو هذاك كان في الجامعه التونسيه يمنع الطلبه انهم عندهم الحق يحوسوا مع بعضهم، ولا يشدوا طفل مع طفل يحوسوا مع بعضهم يفشخوه. دافع له في حريته في اللباس، فلوسه مش فلوسه. عمره ما خدم من هاشمي الحامدي لا في تونس ولا في بريطانيا ولا في السعوديه. عنده كشان السعوديه عطاته فلوس باش يبث الاسلام. دونك عطاته برشا دولارات، شقاير دولارات، وزيد مشى سرق الفلوس. بعثوا الغنوشي بعثوا في ميسيون للسودان باش يقام الحسن الترابي. مشى كذب عليه، قال مش كذب عليه، طلب الشيخ قال له باش ياخذ فلوس مع الترابي، فعاد باش يهز من الغنوشي، باش يقلب بها بالقدره. من هون عركته مع الغنوشي. دونك الغنوشي اليوم il est important pour lui de le casser. خاطر ما نجمش يقول سرق لي فلوس. تو تسرق مع بعضكم بنكه ونقلب لك انا بالبايه نتاعك، تنجم تقول تمشي للبوليسيه تقول له مرة سرقت انا وياك، ما تمشي معي الحبس. قط عليه تبلعها بدمها. الغنوشي بلعها بدمها، ما هو مجرم الغنوشي. مسلط عليه جراي اللي هو يملك تو بالفعل داولي بالحكم في البلاد هذه. هو والغنوشي حكموا على هذه قناه الحوار نتاع الطاهر بن حسين المعدنوس اللي باعها الاخوانجيه مقابل 10 مليار دوات، وتو العمل شان والعمل حتى شيء، الوعود كالعاده. قال باش نعمل شان احسن، هذا طاهر بن حسين قال بعت الحوار التونسي، وتو باش نعمل شان فيها كان ناس متطوعين، لا خذا لا متطوعين ولا بروفيسيونيل، ولا 10 مليار دوات وكي عم بها في حزب حزيب، حتى هو يحب يولي رئيس هاك القزم طاهر بن خراح.